المتسابق التالي اسمه محمد شهباز بن غلام عباس، فموضوعه: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام والحرية، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأنام. أما بعد، أيها الإخوة، نحن اليوم نعيش في وطن حر في بلد اسمه باكستان. هذا البلد الذي ولد من رحم التضحيات وارتوى بدماء الشهداء حتى أصبح وطنا حرا نرفع فيه راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. نعيش، نصلي، نتعلم، نعمل، نتحدث بلا خوف ولا قيود. نحن ننعم بالحرية. نعم، باكستان تنعم بالحرية، لكن في زاوية من هذا العالم هناك أرض جريحة، هناك شعب محاصر، هناك تبكي وطفل يصرخ وبيت يهدم ومسجد يقصف. تلك الأرض هي غزة، وتلك القلوب الصابرة هي قلوب أهل فلسطين. نحن في باكستان نحتفل بيوم الحرية، وهم في غزة يحلمون بيوم بلا حرب. نحن نرفع علما أخضر في السماء، وهم يرفعون كف الدعاء تحت الأنقاض. فيا أيها الأحرار، هل سألنا أنفسنا يوما ماذا فعلنا لنصرة غزة؟ هل شكرنا الله على حريتنا؟ هل علمنا أولادنا أن الحرية ليست مجانا، وأن الثمن غال، وأن الظلم لا يدوم؟ غزة لا تحتاج فقط إلى دموعنا، بل إلى وعدنا ودعائنا ودعمنا. غزة تحتاج إلى رجال يقولون نحن معكم حتى النصر بالشهادة. فلنكن أحرارا بحق، لا بالكلام فقط بل بالفعل والتضامن والدعاء الصادق. اللهم احفظ باكستان وأدم عليها نعمة الحرية. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في غزة، اللهم انصر المجاهدين في كشمير، وارفع عنهم الحصار وحقق لهم النصر والتمكين. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمك ومن الناصرين للمظلومين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.